اسمع اسمع وش تقول عجايب. تقول عجايب وينك يا غياثة، شنذارة تحداني. لو كان ما عندها فعلنا تماريبه، شوط التحدي تشارك به علشاني. هذا كلام الحقيقة وانت تدريبها. شهرة عجايب ترى في كل ميداني، منها زمان العجب ضاعت تعاجيبها. محد يحارب نجاحي غير عدواني، ولا لقوا من محاربتي سوى الخيبة. لو شهرة اعمار للقاصية وللداني، ومركاضها كل خلق الله تهذريبه. إلى ذكرها زمنها ما تناساني، مدرب عمار شامل لي تدريبه. بكره واقول الشعر صح الله انساني، اتعب على البيت لين يزين تركيبه. وردت شنذاره وقالت وينك يا غياث، غثني والزمن فاني. عجايب السيف قدامي تباهيبه، تقول الاولي ما هوب للثاني. تستنقص من المقام وتجهل الهيبه، معزب الخير قدمها وخلاني. معزب الخير قدمها وخلاني، اسلوب تمويه واهل الهجنه تدريبه. والله لو الشوره عندي ما تعداني، اكسر التيم لاجل السيفه وايبه. مع احترامي وتقديري وعرفاني، من يجهل عمار ما ادري وش نسوي بها. في دار زايد وفي مضمار بن ثاني، المركز الاولي لعمار ترتيبه. ولا على الشعر جاريتك ابقي فاني، شعر لو اسمع الشاعر يغني بها. رد غياثة الهلالي وقال الله على الشعر كيف يهز وجداني، خصوصا ان كانها صوبية مكاتيبه. ان كان اقراه ولا اسمعها باذاني، في الحالتين اعشقه ما منها تينيبه. خبر عجايب وش انذارها يا شيطاني، الشعري اللي ما حولك شكها وريبه. غياث شيبه ويعشق ير الالحاني، لكن بعض السوالف تزعله الشيبه. تبون رايي ورايي حسب ما جاني، النصر والسيف معروفها عزيبها. ذلت الجهد والتوفيق رباني، السبق ثنتينكم خدتوا مكاسيبها. ما فيها مجد يجي للرجل مجاني، لابد ما يخسر الرجال من جيبه. يتعب ويبذل جهد ويظلها يعاني، ويحقق النصر لين نقول يا طيبه.